عشان يخليك تحس بالذنب. ليه؟ عشان يخليك تحس بالذنب، تبقى معاه وتخاف تمشي. الحب الحقيقي ما بيألمك كل يوم، الحب الحقيقي ما بخليك تشك في نفسك. الحب ما محتاج تبرير ولا مطاردة ولا مشاكل داخلية ولا وجع راس. لو حسيت نفسك إنك في حياة زول ما بيزيد لك وما بيضيف لك في حياتك، بل بالعكس بيخصم منك، أبعد. لأنه في ناس تيجي حياتك عشان تنهب مشاعرك، وفي ناس بتجي عشان تبني معاك. انت تستحق زول يفرح بوجودك، ما زول يستغلك. امشي من اي علاقة مؤذية، ده ما ضعف، دي قوة، احترام لنفسك. لكم قصة صغيرة حصلت، واحدة اسمها مي. مي دي كانت طيبة شديد وقلبها نظيف، ما بتعرف تأذي زول. تعرفت على واحد كان دايما بيقول لها انت الحاجة الوحيدة الحلوة في حياتي، لو مشيتي بنهار. كانت بتفرح من الكلام الحلو والاحساس الجميل ده. حست نفسها انها اخيرا خلاص لقيت الامان، حست بالطمأنينة، حست انه لقيت الشخص المناسب. لما تتضايق كان بيساهر معاها، بيسمع كلامها وبيتونس معاها، لكن الحقيقة الزول ده بيسهر بس وقت الفراغ، وقت الزهج، وقت ما يحتاج اهتمام. مي كانت بتحبه بصدق وكان بتحبه جد جد، وكان صادقة معه في علاقتها. في يوم حصل مشكلة صغيرة وزعلتها، بكت ورسلت له، قالت له انا زعلانة وحصل معي 1 2 3، قالت له ممكن نتراسل؟ كان رده قال لها ما تكبر الموضوع، انت حساسة زيادة. البت سكتت، اعتذرت، قالت له معلش انا اسفه، لانه عشان خايف انها تخسر، وعارف يخليها تخاف كويس وخوفها كويس، وعارف كيف انه تضعفها وكيف انه يسيطر عليها. مرت الايام وهي قررت انه تبعد يوم.